السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ النهارده هنعمل الفطير المشلتت اللي احنا بنشتريه من بره غالي. اصلا بتشتري الواحده ب 14 جنيه وب 15 وفي ب 20 وفي ب 25، واصلا هي ممكن بكيلو دقيق واحد او كيلو ونص تعملي احلى فطير لاولادك بدل ما تشتري مغير. يلا بينا نشوف هنعمله ازاي. دلوقتي يا حبايبي بقى هنشوف هنعمله ازاي. انا بحب ترى احط الفطير دوت معلقه لبن بودره. لو عندك لبن عادي الله يبقى جميل. اهي معلقه لبن بودره بيخلي طعمه حلو جدا. لبن رايب بيبقى حلو جدا جدا جدا. ما عندكيش بقى ميه حط ميه. انا هعمل حوالي كيلو ونص دي، مش هعمل كتير. وحطيت ميه دافيه دي الميه دي انا بقى بزودها ايه بالتدريج، واحط عليهم حوالي قيمه مثلا ايه. انا ما عنديش سمنه فلاحي فهعمله بزبده صفراء. لو ما عندكيش ممكن تجيبي سمنه عاديه على زبده صفراء. هحط معلقتين سمنه بس عشان دي بتخليه ايوه بتخليه طري. انا كده الدقيق اللي عندي دايما لما بشتريه اول ما بشتريه من عند الراجل بنخله على طول عشان لو احتاجته في اي وقت يبقى جاهز ما اعطلش نفسي. فانا هفضي الدقيق عندي حوالي كيلو ونص اهوت، لان انا مش هعمل كتير. وبرده الفطيره دي انت اللي تتحكمي في حجمها. عايزاها حجمها دي هننزل كده بالدقيق بتاعي اهوت على ده. دلوقتي احنا نزلنا بالدقيق بتاعنا اهوت على الميه، هنقلبه كده. دايما يا حبيبتي لازم تتعلمي مثلا ايه، احضر الدقيق بتاعي مثلا اشتريه انخله واشيله يبقى جاهز عشان ما تعطلش. افرض مثلا الزنقه حصلت لي ظروف ومستعجله بقى حاجتي حواليا جاهزه. توم قادره تفصصيه تحطيه في التلاجة، مع اني بحبه كده برضو، لان في ستات كتير بتشتغل وما عندهاش وقت. فاحنا لازم ما نوقفش نفسنا. اي يوم لاقي نفسي فاضيه احضر توم، امسك البصل ابشره او اخرطه زي ما انا بحب، واحطه في الفريزر واربطه كويس جدا. ده هيسرع معايا الاحداث وهيخليه مثلا انا جايه متاخره من الشغل وعايزه اعمل اكل، هطلع كيس بصل واطلعه على قد اللي انا بستخدمه. دلوقتي هي محتاجه ميه تاني فاحنا هنزودها. بسم الله. انا بحط ميه دافيه نخلي بالنا الفطير ما بتحطلوش خميره عشان محدش يقولك ده بتحط له خميره. لا، احنا ممكن تعجنيه زي ما احنا شايفين كده وتسيبيه يريح شويه او تعمليه على طول اللي انت عايزاه. ايوه اهو احنا هنعجنه كويس اهو. هحط ذره ملح صغيره ايوه كده، وبعدين بقى عجينه حلوه. بسم الله. دلوقتي يا حبايبي واحنا بنعجن العجينه بتاعتنا شايفين عامله ازاي. هنعجنها جامد بقى مثلا لمده 5 دقايق ولا حاجه او 10 دقايق. ده يا حبايبي خلاص اهو شكل العجينه بتاعتنا بعد ما عجناها كويس اهي. شايفين. هنبدا بقى دلوقتي نكورها الحجم اللي احنا عايزينه للفطير. يلا بينا. دلوقتي بقى يا حبايبي انا هجيب البريزه بتاعتي دي، احط عليها نقطه زيت صغيره دهنتها بالزيت كده بسيط، وهبدا انا بقى هنا اللي بتحكم في حجم الفطير. انا ما بعملوش كبير قوي، انا بعملها صغننه. بحب اعملها صغننه كده مش كبيره قوي. ليه بقى؟ عشان اي فاهمه اللي ياخد واحده مثلا او نيجي ناكل يبقى هي. فاحنا بسم الله الرحمن الرحيم. انت بقى بتتحكمي. ممكن الكيلو ونص ده تعملي فطيرتين، ممكن تعملي 3، ممكن تعملي 4 على حسب ما انت بتحبي. اهوت زي ما انتوا شايفين انا عاملاه ايه صغيرين مش كبير قوي اهوت. احنا بقى بنكبرها اهي زي ما انتوا شايفين برضه عشان انا بحبها صغيره مش كبيره. ادي اخر واحده عملت معانا 5. الكميه دي عملت معانا 5. هنبدا مرحله الفرد. انا احط على الترابيزه بتاعتي كده نقطه زيت صغيره. انت بقى بتعملي على الترابيزه تعملي كده. بسم الله. ابدا بقى اهي اجيبها ابدا افرد فيها كده. ما في حته دلوقتي اهوت. انا بقى هبدا افردها كده ايوه وكده من الشبه بتاعتي اهو. بعد كده اجي اقلبها كده وافردها برضو. دلوقتي احنا فردناها اهوت زي ما حضراتكم شايفين. هنبدا بقى نعمل ايه؟ نحط لها سمنه اهي
ونفرد عليها جامد ونفرد زي ما انتوا شايفين، نفرد كده. دلوقتي يا حبيبي احنا نبدا بقى نفرد فيها كده، ما تقلقيش لو اتقطعت كده عادي اهوت. نبدا نفرد كده، نفرد زي ما تتفرد معانا اكتر. نحاول على قد ما نقدر نيجي هنا كده اهو زي ما شايفين وكده، نفردها معانا لحد ايوه كده. شايفين عامله ازاي؟ نبدا نفرد اهوت. واهم حاجه الحروف اتقطعت كده مش مشكله، ما تقلقيش، لما تيجي بقى تلميها هتطلع معاكي فطيره حلوه جدا. ماشي، وتيجي كده بسم الله اهوت. ماشي اهو، شايفين عملنا ازاي؟ هنيجي بقى كده نجيب دي كده بسم الله اهو كده، ونبدا نحط عليها معلقه سمنه كده ونفردها كده. نيجي بقى التانيه نعمل الجزء ده كده، شايفين اهو كده، نحط عليه معلقه سمنه صغيره ونبدا كده ونلمها كده. انا دلوقتي هلمها واركنها على جنب وبعدين اسويهم كلهم مره واحده في الاخر. نيجي نعمل واحده تانيه بقى، هنجيب اهو شويه زيت صغيرين عشان نفرد عليه. دلوقتي انا بقى اهوت بقطعها اهوت، ابدا افردها زي التانيه ما عملتها اهوت كده. افردها كده لحد ما تتفرد معايا واجيب بقى بتاعتي دي افردها بسم الله ايوه كده افضل افردها كده قد ما اقدر اهو. افرد كده. بعد كده هاجي بقى احط ايه معلقه سمنه على فكره. الفطير ده والله سهل جدا، بس ايه عايز بالصبر. انا مش عارفه اعمل وخايفه اعمله ما يطلعش حلو. اجرب في كوبايه دقيق، كوبايه دقيق واحده، كوبايه واحده كده اجرب فيها ايوه زي ما شايفين كده، وابدا بقى اشوف اذا كنت هعرف اعمله ولا لا. اي اكله اي حاجه انا مش عارفه اعملها ودورت على الوصفه بتاعتها وجبتها من على النت او بتابع حد وعمل وصفه وعجبتني ونفسي اجربها لاولادي، اجرب بكميه صغيره جدا. مثلا عمل اكله، اجيب ايه من الاكله دي، اجيب من الاكله دي مثلا، يعني لو هو مثلا عامل باميه وانا ما بعرفش اعملها، اجيب ان شاء الله تمن باميه واجربها. ماشي، عمل فاصوليا بزله، اي اكله جرب، الكريب، شاورما، جرب اكلات جديده، الفراخ المشويه اجرب ان شاء الله، ورك فرخه صغير، حته فرخه صغننه، اللحمه مثلا عملها بطريقه حلوه وانا خايف ما تطلعش حلوه معايا ما تعجبش ولادي، اجرب ان شاء الله في حته واحده. المهم ان انا اجرب لقيتها حلوه وعرفت اعملها كويس زي ما هو كان عاملها، مشيت على الوصفه صح، اعمل كميه كبيره ليا ولولادي، ادوقها ولادي عجبتهم اعمل لهم، ما اوقفش نفسي بحيث ان انا يعني ما بقاش صارفه بقى ومكلفه وجايبه حاجات كتير وفي الاخر ما تعجبش مثلا ولادي او ما تعجبنيش انا، فابقى انا كده ايه خسرت فلوس. لا طبعا، يبقى انا لازم الاول اجرب، مش عارفه وصفه جديده بجربها ابدا بكميات صغيره. دلوقتي احنا فردناها اهوت، هاجي بقى كده احط شويه سمنه صغيرين كده زي ما شايفين، واجيب دي كده بسم الله الرحمن الرحيم اهوت، واحط عليها ايه كمان معلقه سمنه كده. توقفيش نفسك، لازم تتعلمي كل حاجه بالتجربه، بحاجات بسيطه هتلاقيها سهله. اتعلم مره واثنين وثلاثه، اجرب ما عجبتنيش الوصفه دي اشوف غيرها. بقى نعمل واحده تانية. دلوقتي دي يا حبايبي اخر فطيره. بنتي اول ما عرفت فطير قالت لي فطير، لا انا مش عارفه مالي الفطير ده، فانا بقى هضطر بقى عشان ما ازعلهاش اعمل لها فطيره حلوه هتعجبها. دلوقتي انا هجيب عندي معلقه جبنه بيضاء، والله صارفه ومكلفه عشان مش خساره فيها، بنتي حبيبتي دي نايه اهو. هدهنها كده بالجبنه هنا في النص اهو، شايفين الصرف عشان ما تزعلش بس مننا. مع ان والله الفطير ده شيء جميل حلو كده، الواحد ياه مع العسل او الجبنه القديمه
او الجبنه البيضه اهو. وهاجي واحط لها شويه زيتون مقطعين اهو، ما نستخسرش فيها حاجه بقى، تعبانه معانا اهي. حطينا شويه زيتون وهنيجي بقى عندي جبنه تركي مبشوره نحط لها كده اهو، كتر هنا وهنا عشان انا بحب الجبنه التركي المبشوره زي حالتي اهو. حلو. هاجي بقى اقفلها كده اهو، واحط بقى شويه سمنه صغيرين. ممكن تعملي مش شرط جبنه تركي، اي حاجه عندك، جبنه تركي، لحمه مفرومه، صدق بالطماطم، اللي عندك اي حاجه حطيها اهو، واقفلها لها كده. يلا بينا دلوقتي احنا خلصنا كل الكميه بتاعتنا، يلا بينا يا حبايبي نروح نسويها على. دلوقتي احنا عملنا كل الفطير بتاعنا اهو، هنروح بقى نسويه على النار. بصوا بقى يا حبايبي، انا بحب اعمله على البوتاجاز من فوق مش جوه الفرن عشان ما ينشفش معاكي ويطلع حلو، وبيتعمل بسرعه. ادي هنا زيت كده، واجيب الفطيره بتاعتي اهي بسم الله افردها جواها. بصوا اهي انا هفردها كده كلها جواها. انا عاملاه صغير عشان ما بحب، يعني انت براحتك بقى بتتحكمي في الحجم اهو. ويلا بينا بقى نحطها على النار. انا حطها على النار اهي وموطيه البوتاجاز، احطها على البوتاجاز من فوق عشان تبقى مستويه كويس، وكل شويه هقلبها ازاي اشوفها كده بسم الله. اول ما تتحرك معايا وتبدا تحمر هقلبها. دلوقتي شايفين يا حبيبي عملت ازاي من فوق، احنا هنبدا بقى نقلبها، هي قربت تستوي هنبدا بقى نقلبها. بصوا بشويش كده ايوه اهوت، بدات قربت تستوي تعمليها كده واهي شايفين. نسيبها برده لحد ما تستوي الثانيه، ونحط الثانيه جنبيها برده اهوت. لا دي لسه شويه من تحت، هسيبها شويه لحد ما تستوي. دلوقتي انا هشوفها يا حبايبي اهي واقلبها ايوه شايفين. اسيب بقى الثانيه شويه كده اهو. لو انا ما عنديش سمنه فلاحي او زبده صفراء اعمل ايه؟ اجي كده بقى على الوش ادهنها زبده، اجيب ان شاء الله ب5 جنيه زبده صفراء او ب10 جنيه واجي ادهنها، او لما احطها في الاطباق فوق بعض اقوم جايه ماسكه الزبده كده مسيحه بقى مساحه، اقوم جايه رش عليها شايفين بالشكل ده عشان تدينا طعم حلو وريحه حلو. نيجي بقى فطيرتنا الثانيه دي برده نقلبها كده بسم الله ايوه زي ما شايفين وشها اتحمر وبقى جميل ازاي. هنسيبها بقى لحد ما تستوي. دلوقتي ده يا حبايبي الفطير بتاعنا خلص معايا، تعالوا نشوف هناكله ازاي. يلا ما خلص ممكن تاكلوه بعسل اسمر او بتاكلوه بجبنه بيضه، جبنه قديمه اللي بتحبوه بيه، وبالف هنا وشفا. ما تنسونيش في التعليق واللايك والاشتراك في القناه بتاعتي. مع السلامه.